ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني جدا جدا. يلا بقى نعمل مع بعض النهارده وصفة حلوة قوي، كبد والقوانص بطريقة سهلة جدا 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 بدون اي زفارة، وطعم خرافي جدا جدا. جربوه ان شاء الله يعجبكم. ده كيلو كبد وقوانص. جبته وغسلته كويس جدا جدا، واهم حاجة بقى ليمون كتير قوي قوي بيطلع اي زفارة فيها، ودقيق طبعا تغسليها كويس جدا جدا. بعد كده بقى هجيب صينية كده وهسخنها كويس قوي بدون اي مادة دهنية. هنزل الاول بالقوانص والقلوب، القوانص والقلوب بيبقوا جنب بعض كده. هحطهم الاتنين مع بعض، وهبدأ بقى اشوح فيهم كده، وبعد كده بقى اول ما يتشوحوا كده هنزل عليهم بكوبايتين مية، واسيبهم بقى كده لحد ما يستووا معايا تلات ارباع تسوية. وهينزل كل الدهون اللي فيها زي ما انت شايفة كده. كانت خلاص بقى شربت المية بتاعتها، انا بسويها وخلاها تشرب المية بتاعتها كويس قوي. هنا بقى كانت كشت شوية. هابدأ بقى بعد كده أنزل بقى بالكبدة، أنا بانزل بالقوانص الأول ليه؟ لأن القوانص بتحتاج وقت أكتر للتسوية، هي والقلوب، لكن الكبدة بتتهرى بسرعة وبتستوي بسرعة جدا. هنا بقى هاعمل لها خلطة حلوة أوي أوي. ده بصل أبيض، وفلفل كوبي، وقرن فلفل حامي، وطماطم قطعتهم شرايح كده. والفلفل الحامي ده اختياري بس بيخليها طعمها حلو أوي أوي. وهنزل بقى بفلفل أسود ومكعب مرقة. مكعب مرقة ده اختياري، لو حابة تحطيه حطيه، مش حابة خلاص. شوية بقى بهارات كده، وهبدأ بقى ايه الحاجات دي كلها مع ملح برضو طبعا. هبدأ بقى اقلب الحاجات دي كويس جدا جدا، واحطها بقى في صينية من تحت كده. هفرد الطبقة دي كده كويس. هكون بقى ايه مجهزة معايا معلقتين صلصة كمان، وهبدأ بقى احطهم على الوش كده بس. وهدخلها احطها بقى على البوتاجاز الاول تغلي غلوة واحدة بس. وبعد كده بقى هدخلها الفرن، هتقعد حوالي ربع ساعة أو تلت ساعة بس. هتطلع بقى كده بالشكل القمر اللي انتوا شايفينه ده، حاجة كده ما شاء الله، كانت حلوة جدا جدا. حلوة قوي، شايفين الجمال؟ شايفة القمر؟ دي بقى تاكليها بقى مع عيش، تاكليها مع مكرونة، مع رز أبيض، حاجة كده حلوة قوي قوي. جربوها إن شاء الله تعجبكم. لو أول مرة بقى بتتفرجوا عليا، يا ريت تدعموني باللايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.